السلام عليكم الاصدقاء ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا لكم على واحد ال remote control كيسميتو smart remote من شركة ستينيل. هذا الجهاز غادي يسهل عليك بزاف ديال الامور، خصوصا في اعدادات ديال الاناره والحساسات. تابعوا معايا باش تعرفوا كيفاش كيخدم وشنو كيتميز به. شنو هو smart remote؟ هاد smart remote هو remote control كيخدم مع التليفون ولا حتى الطابليطات، كيستعمل الاشعة تحت الحمراء باش كيتحكم في الاجهزة ديال ستينيل، يعني بلا ما تبقى تقلب على الريموتات القدام بحال RC 1 حتى ال RC 2. هذا بوحدو كيعوضهم كاملين. كيفاش كيخدم؟ كتحط الجهاز فوق التليفون ديالك، كتفتح تطبيق ستينيل، من تما تقدر تغير الاعدادات ديال الاناره بحال التعتيم، التحكم في الحساسات، كلشي كيدار من الشاشة ديال التليفون. ساهل، سريع، كيخدم بدقه. نشوف المميزات ديالو. كيخدم مع بزاف ديال الاجهزة ديال ستينيل، كيعاود ريموتات القدام، كيتركب بسهولة على التليفون، كيتحكم في الاعدادات بلا ما تحتاج تمشي للجهاز. الا كنتي كتخدم باجهزه ستينيل، هاد smart remote غادي يسهل عليك الخدمة بزاف. ما تنساوش ديروا like، subscribe وبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كيهمهم هاد النوع ديال الاجهزه. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.